السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ في هذا الفيديو الاخوان بغيت نهضر لكم على واحد الموضوع اللي مهم بزاف، اللي هو كيفاش تشوف اي story في الواتساب بلا ما تدخل ليه. يعني يمكن لك تشوف اي story ديال الاصدقاء ديالك، ديال الناس اللي عندك في الواتساب، بلا ما تدخل الواتساب. هذه واحد الطريقة الاخوان، خليكم مع الشرح. كنجي كندخل البلاصة ديال التصاور، الملفات، والبلاصه ديال الفيديوهات على هذا الشكل. فاش كتطلع لي هاد البلاصة كنكليكي على الملفات والنظام، وكيف كتشوفوا كيطلع لي هاد ال dossier. كنكليكي على ثلاثة النقيطات عندما كيف كتشوفوا، كندير عدم اظهار الملفات المخفيه. هذه تلقاها كدير انت اظهار الملفات المخفيه على هاد الشكل هانتوما الاخوان. فاش كدير هكا كتخرج، عفوا، كتكليكي على البحث، كتجي لهاد البحث كدير statut. فاش كدير statut كتطلع عندك، فاش كدير statut كتطلع عندك هنا. ومن هذا الملف الاخوان يمكن لك تشوف جميع الستوريات اللي كيحطوا الاصدقاء ديالك والناس اللي عندك في الواتساب. من هذا الملف هذا راه الاكثرية ديال الناس كيكون عندهم، كاين اللي كيكون عنده الملف déjà، يعني عنده هذا الملف، وكاين اللي ما عندوش. هذه هي الطريقة باش يكون عندك الملف، راه وريتها لكم. كتكليكي على ثلاثة النقيطات، كدير اظهار الملفات المخفيه، صافي. فاش كيطلع عندك هذا الملف كتشوف منه اي ستوريات، اي story بغيتيه ديال الاصدقاء ديالك. المهم هادشي اللي كان الاخوان في هذا الفيديو، تلقاو في الفيديو الجاي، والله ولي التوفيق.